سلام سلام، مرحبا بكم في قناتي مطبخ فوزية. جبت لكم وصفة اليوم mini tacos بذوق كريمي وبذوق حميص. تجيكم الوصفة بزاف بزاف بنينة، ننصحكم انكم تجربوها، mais تديلكم شوية تاع وقت، ماشي بزاف وقت mais شوية. بالنسبة للمقادير نحتاجو 2 بصلة، 1 رند، وفص تاع ثوم، وملعقة كبيرة زيت زيتون، وزدت معاها دجاج مطحون، وزدت معاها بصلة، عفوا طماطم، نص حبة طماطم رابيتها، وملعقة صغيرة طماطم مصبرة. ومن بعد نخلطوهم مع التوابل، وزدت معاهم نصف كأس تاع ماء، ونخلي الدجاج تاعنا يطيب لنا. بالنسبة للتوابل والمقادير غادي نكتبهم لكم في ال commentaire. من بعد تحتاجوا اي خبز تورتيلا عندكم. ومن بعد نجيبوا فلفلة صغيرة، نص حبة فلفلة صغيرة، وزدت معاها نصف بصلة صغيرة كذلك، نصف حبة طماطم كذلك صغيرة، مع شوية تاع معدنوس كذلك، ونقطعوهم مع بعض. من بعد اللي قطعتهم زدت معاهم شوية تاع ملح وفلفل أسود، وزدت معاهم ملعقة كبيرة زيت زيتون، وزدت معاهم الليمون، نصف حبة صغيرة تاع ليمون، يعني عصرتها كامل في الحميص تاعنا، ونخلطوهم. من بعد نجيبو خبز التورتيلا تاعنا، نقطعوه على شكل 4 قطع، يعني على 2، ومن بعد نزيد كذلك نقطعوه كذلك على 2، يعني على شكل 4 قطع. من بعد ندير معاه فرماج ذائب، يعني اي فرماج ذائب عندكم تقدروا تستخدموه. نزيدو معاه الدجاج تاعنا ونغلقوه على هذا الشكل كما راكم تشوفوا كيفاش غلقتوه. ومن بعد نديروه في ال moule تاعنا، ونديرو معاه الحميص تاعنا، وندخلوه الفرن. كيف ندخلو الفرن يطيب لنا. هذا هو الشكل كيفاش طاب لي. ان شاء الله يعجبكم الفيديو تاع اليوم، ننصحكم انكم تجربوه. نقول لكم صحة فطوركم وصحة رمضانكم. ما تنسوش دعموني ب j'aime، commentaire، partage الفيديو. خليكم نقول لكم bye bye.